السلام عليكم الزوينات. اليوم انا جيت غادي نهضر بواحد الاسلوب اللي ما عمرني في حياتي ما هضرت به. انا اليوم ضليت خدامه، انا يلاه دخلت لداري، مازال ما حيدت حوايجي، مازال ما démaquillé ت، ما حتى شي حاجه. فكنتفاجئ صحاباتي صيفطوا ليا screen ديال واحد les commentaires اللي كانوا في واحد la page اللي تيهضروا على هذاك الشيء اللي كان وقع في تركيا. وتنقرا les commentaires، كدابه، سميتو، وهي كانت في المطار وكانت كتسارى وكتاخذ الشكلاط وكتاخذ الريحة. دخلت المطار وخديت الريحة وخديت الشكلاط وخديت كل شيء، وانا ولا كان على بالي اشنو واقع في التقسيم. ودفعنا ال bagage وكل شيء ودخلت وجالسين كنتسناو في الطيارة، والطياره دايرة retard. قلت لكم الطيارة دارت ال retard، جالسين وبلي مارا الناس اللي شافوني في المطار شاده واحد الكاس العصير وجالسه، حتى كتقول لي يا سلمى هدى عتقي التقسيم نايض فيها التفرقيع. اويلي اش كتقولي يا سلمى، والله العظيم حنا يلاه تنقلبوا كنشوفوا الفيديوهات. كنتمنى الناس المغاربة اللي كانوا en face معايا وتصوروا معايا يخرجوا ويباهروني ولا يقولوا هادشي اللي كنقول انا ماشي هو هذاك. تنقول لها سلمى اشنو واقع، كتقول لي ناري هدى راه شي وحده تفرقع، شي واحد تفرقع، ديك الساعة ما كناش عارفين واش واحد ولا وحده، شي واحد تفرقع. كنشوفوا الفيديوهات وليت كلي كنترعد، كلي كنترعد كنترعد كنترعد. علاش؟ شنو اللي طاح لي في بالي؟ حنا يلاه جينا دخلنا للمطار حتى كنشوفوا داكشي وليت كنقول ناري ودابا حنا كون ما كانش عندنا ال retour اليوم كون بقينا تما وحنا لوطيل كنا في التقسيم. قلت لكم كنتفرجوا في الفيديوهات كنشوفوا شنو كاين. انا شاده التليفون ديالي في يديا، اول حاجة درت هو انني هضرت مع ماما، هضرت مع اختي، قلت لهم ناري عرفتي شنو وقع، تقسيم ها اللي كاين وها اللي كاين وها اللي كاين، الحمد لله ربي لطف. وفي نفس الوقت les messages كيجيوني دو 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 دو. اول وحده صيفطت ليا audio هي خديجة زروال، اول وحده هي خديجة زروال، كتقول لي هدى جاوبيني انا عارفاك في تركيا، واش انت تما كاينه في التقسيم، واش رجعتي ولا مازال، هادشي اللي واقع واش بصح. ديك الساعات وانا نخرج ب story شنو قلت، ربي لما قولوا لي واش هادشي اللي قلتو انا واش كاين ولا ما كاينش. خرجت ب story شنو قلت لكم انا في story، قلت لكم ما تخافوش انا راني في المطار والحمد لله ربي لطف، ودورت لكم ووريت لكم الطيارة، قلت لكم انا راني دخلت راني في المطار اللهم لك الحمد انا راني راجعه، واش كاين هادشي ولا ما كاينش. علاش الناس عزيز عليها تبقى تهز كلام عباد الله وتبقى تعجن فيه وتأول فيه وتقول داكشي اللي بغات؟ علاش هادشي راه ما يمكنش. علاش بنادم خايب، علاش بنادم خايب حتى لهاد الدرجة؟ علاش الناس اللي متبعيني واش باقيين عاقلين على الهضرة اللي قلت في story؟ واش باقيين عاقلين؟ انا دخلت المطار دفعت ال bagage، دخله كانت ساره، دخلنا صافي، دزنا في l'embarquement، هما جالسين كنتسناو في الطيارة باش نطلعوا للطياره، حتى كنسمعوا وقع ما وقع. واش كتمشي كلمة العيب؟ علاش عزيز عليكم تبقاو تكذبوا وتبقاو تأولوا في الهضرة؟ راه حشومه، راه حشومه vraiment، هادشي راه طلع لينا في راسنا، راه حشومه. الناس ديالي سمحوا لي بزاف الا كان هضرت بهاد الطريقة اللي كنبان فيها شوية منفعله، لانه ما مولفاش ليا، حيت انا اي حاجة كنقدر ندوزها بجغمه الماء. التنمر دوزته بجغمه الماء، الهضرة خايبة ودوزتها بجغمه الماء، بزاف د الحوايج خايبين ودوزتهم بجغمه الماء، وكنقول ماشي مشكل، الله يهدي الانسان، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. ولكن الانسان باش يدخل ويطيح عليك الباطل، لا، هذه اللي ما غاديش نقبل بها نهائيا. فبلا ما نحس لقيت راسي خارجه كندوي. donc الله يرضي عليكم، انا نهار اللي درت story من تركيا راه ما قلتش انا راني كاينه في التقسيم وحضرت للتفرقيع، راه قلت الناس اللي كتسول عليا كونوا هانيين، انا راني في المطار وانا غادي نركب دابا، واخا. donc كنتمنى هذا الموضوع يكون واضح، وشكرا لكم.